هاي، أنا آلاء وجولتنا النهاردة من ايكيا. لما بروح ايكيا بشوف توزيع الأثاث مع الإضاءة، بحس كده بحالة جميلة جدا من الدفء. بالرغم ان الأوضة فاضية ومفيهاش حد، بس أول ما دخلتها حسيت بإحساس حلو جدا من دفى العيلة. بجد بجد ما كنتش عايزة أخرج منها خالص. حتى المطابخ بتاعتهم فيها إحساس حلو جدا جدا من دفى العين، تحس إنك هتدخل المطبخ ومن حلاوته مش هتطلع منه. انتوا كمان قولولي ايه الأماكن اللي بتدخلوها وبتحسوا فيها بالدفى ما بتكونوش عايزين تطلعوا منها تاني.
انبسطت جدا جدا معاكم. لو عجبكم الفيديو شجعوني بلايك وشير مع أصحابكم، واكتبولي في الكومنتس تحت ايه اللي عجبكم وايه اللي حابين ان انا اصوره لكم. طبعا هكون سعيدة جدا لو عملتوا سبسكرايب وفعلتوا الجرس عشان لما اعمل فيديوز تانية توصل لكم. باي.